انسه، يا انسه بس وقفي دقيقة، بدي احكي معك كلمتين، بس وقفي. انت شو بدك مني؟ ليش عم تلحقني؟ انا ما بدي منك شيء ولا لي عندك شيء، بس بدي احكي معك كلمتين ضروري. لك وقفي. لا تحكي معي لا كلمة ولا كلمتين، شو بدك مني؟ وليه؟ هذا شكله رح يخطفني. لك قال اخطفه، قال. يا الله يا الله. لا تقرب مني، ها؟ لا تقرب، ترى انا شريرة ماكر وبخرمش. لك يا مجنونة تعي لهون، بدي احكي معك بس كلمتين، شو بك؟ ليه يا عمي شكله حد متوحش. شو عم تسوي هون؟ انت جني شي؟ لك هدي حناش، ما بدي منك شيء، بس بدي احكي معك كلمة لو سمحتي من بعد اذنك. تمام تمام، بس خليك محلك واحكي. تمام تمام تمام، مثل ما بدك، لا تخافي. انت كنتي ماشي جنب سيارتي وكنتي عم تحكي. عملوا لأمي العملية بسرعة، ما بيصير؟ طيب رح احاول الاقي مصاري. وانا سمعتك وجبت لك هدول المصاري عشان تعملي عملية لامك وتمشي حالك.